طبعا خل اشوفكم دعاء ايش تسوي شباب. شوفوا دعاء ايش تسوي. يلا. دعاء. دعاء اني مرخص عشان ما اسمع بعد فاصل. ما فاصلة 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 فاصله. يلا، اعطينا رايك بعد شلون؟ دعاء هيك، دعاء دعاء بس دعوه. هيك هيك بعد يعلم يا محمد. إيه بعد اخوك، روح يلا هيك يلا. بايدك. ايه هاي عراقيه، اكله عراقية بابا، ايه. اي يلا. يلا. بايدك. يلا. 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 انا حاكل بايدي لاول مره. ايه يلا. يلا. خليجي، هاي هنا هنا هنا، خليجي هنا، هيك هيك، يلا خمسة، ايه. ايه ايه. عادي عادي عادي. إيه، إيه. مال فواكه. وريها. ايه يا عمي يا عمي. سيب حقك، يلا هاي. ايه بعد مية. يلا. لا تموت البنية، يلا اكلي. يلا. زين. ابي دعاء. 100 100.